سلام من الله عليكم متابعي قناة هل في علمك. لا تنسى الإعجاب والاشتراك بالقناة ليصلك دائما الجديد والحصري. Mesdames et messieurs, bonjour. اليوم غادي نهضروا على لا كيس دو لا كومبونساسيون، صندوق المقاصة اللي دارتو الدولة المغربية. كيف ما قال لكم ياسين، اليوم غنهضروا على صندوق المقاصة ولا لا كيس دو كومبونساسيون. بالنسبة للدراري اللي عندهم ليكزام، في هاد لا فيديو غادي نريزوميو لكم لي سيونس بريزونسيال. هادوك لي سيونس بريزونسيال غادي نريزوميو لكم في هاد لا فيديو ديال ميم با 6 مينوت حتى 5 مينوت. لو بلوز امبورطون انكم تكونسونطريو معنا وتاخذوا شي ورقة وتكونسونطريو معنا. فاصل ونواصل. كيف ما قلت لكم الاخوان، في هاد لا فيديو غنشرحوا لكم كاع لي كيستيون فاغ اللي كتحطوا في لي زيكزام من الاول حتى الاخر، وليكسبليكاسيون اللي غتلقاو في هاد لا فيديو سويي سور اي سيغتان انكم ما غتلقاوها لا في شي ارتيكل في ويكيبيديا ولا في جوجل ولا في شي فيديو واحد اخر الا كنتي كتحضر. المهم ركزوا معنا مزيان و 100% انكم غتستافدوا. السؤال الاول غادي نسول ياسين: كونتيسك لا كيس دو كومبونساسيون ايتيل كريي؟ La caisse de la compensation a été créée de 1941. 1941. وشنو لوبجيكتيف؟ L'objectif de créer ce dernier, c'est la subvention de produits de base. اغلبيه ديالكم غيجاوبوا هذا السؤال هذا، وبالنسبه لي انا وبالنسبه للبروف غيعتبروا سؤال جواب خاطئ. علاش؟ حيت لو بلوز امبورطون ما تذكرش. راه لا دات مزيان انك تذكرها، ولكن لو بلوز امبورطون سي لي لا بيريود اللي تكريات فيها، راه هي اللي كتاكسبليكي لوبجيكتيف. ديجا لوبجيكتيف اللي قال هو اللي فو. ركزوا معايا، ماشي لا سوبونسيون مي autre chose. أول حاجة la caisse de compensation a été créée vraiment en 1941. Le plus important c'était la période. Elle était créée en plein Seconde Guerre mondiale. وراه هاد la guerre mondiale راه c'est elle qui explique l'objectif de la création. أول حاجة تاخد ورقة وستيلو وقيد معايا. قلنا la caisse de compensation a été créée en plein Seconde Guerre mondiale. L'objectif c'était l'approvisionnement du marché, les marchés plutôt, ou la recherche de la stabilisation des prix. حيت في هاد لا بيريود كانت لا فلوكتواسيون دي بري، كانت une importante variation des prix. زيد عليها لي مارشي كانوا في اون سيتواسيون دو بينوري، كان فيها خصاص. لي مارشي ما كاينش لي برودوي، ما كاينش لا مان دوفر باش تبرودوي اصلا. دونك غراس لهاد لي بروبليم à cause les problèmes, la caisse de compensation vient de se créer pour faire face à les problèmes de la variation des prix. Vous pouvez m'expliquer, monsieur, quel est le mécanisme du système d'aide de la caisse de la compensation? سؤال مزيان. هاد السؤال كتلقاوه في الفروض كاملين. الا ما كنتيش عارف لو ميكانيزم راه بحال ما عرفتي شي حاجه على لا كيس دو كومبونساسيون. اولا ما غاديش نجيو ونقولوا لا فراز اللي كتشرح الميكانيزم، كيخصك بعدا تمهد ليها. خصنا كاملين كنعرفوا ان اي دوله عندها دي بوزوان. باغ اكزومبل المغرب عنده ان بوزوان d'importer, d'investir, de produire. Mais de produire bien sûr les biens de première nécessité اش كنهضروا à un prix. هذاك لو بري اللي غيخرج به للسوق لو كونسوماتور ما عندوش. فوالا لو كونسوماتور في ديك ليبوك باش تكون عنده البوفوار داشا انه يكونسومي، خصوصا لي بوفر، حيت كانت لا كريز ديجا لي بوفر ما غيقدروش يكونسوميو داك لي برودوي في داك لو بري بزاف عليهم. الوغ هنا كتجي كتدخل ليطا autrement la caisse de compensation pour faire la subvention. هنا كتجي لا سوبفونسيون اللي قال لنا ياسين قال لك elle était créée pour la but de la subvention. لا، la subvention جات مع le fonctionnement ديال la caisse de compensation. L'objectif عقلوا عليه c'est la stabilisation des prix, l'approvisionnement des marchés. من بعد عاد فكرت ليطا انها دير la subvention تعاون لي بوفر. هاد لا كوش سوسيال حيدو بوفر نستعملو ا فيبل ريفوني. هاد لا كوش سوسيال ا فيبل ريفوني ليطا عاوناتهم بسكون ابيل لا سوبفونسيون. يعني كتمشي هنا نشرحو دابا لو ميكانيزم. لو ميكانيزم الي سامبل، سي ان ميكانيزم d'aide à travers les prix. Simple, l'équation elle est simple. كنمشيو لو بري كنهبطوه bien sûr les prix des produits de première nécessité, les prix de base
des produits de base. كنهبطوا le prix ديالهم باش améliorer le pouvoir d'achat du consommateur. Le pouvoir d'achat du consommateur, ils peuvent être améliorés de deux choses. أول حاجة, on va assurer le consommateur un revenu qui va leur permettre une vie minimale. ولا نهبطوا les prix. l'État بطبيعة الحال ما غاديش تقدر تعطي l'augmentation ديال لو ريفوني ما تقدرش علاش حيت ما عندهاش لي مويان دونك elle va baisser les prix une certaine subvention باش تعاون لي بوفر حتى لهنا تو اي كلير ما كاين حتى شي مشكل دونك اللي غتقيد معايا لي شوز اللي تقيد معايا دابا هي l'objectif de la création اللي قلنا في الاول سي l'approvisionnement des marchés la recherche des stabilisations des prix. Tiens, le mécanisme. Le mécanisme, c'est un mécanisme d'aide à travers les prix. Ça veut dire qu'on va réagir sur les prix pour améliorer le pouvoir d'achat du consommateur. C'est le mécanisme de la caisse de compensation. شي سؤال ياسين؟ كاين واحد السؤال. Quelle est la différence de système اللي كيديروه المغرب مع لو سيستم اللي كيديروه الدول المتقدمة؟ Bien sûr, le système كيختلف. L'objectif elle est unique يعني بغينا نعاونوا les pauvres ou la population à faible revenu نعاونوهم باش يكونسوميو le système d'aide كيختلف من un pays à un autre ça dépend les moyens ديالو المغرب في داك ليبوك كان un pays qui est sous-développé ما كانش عنده les possibilités باش يختار un système différent mais اختار هذا السيستم اللي كنسميوه la subvention on va réagir sur les prix pour améliorer le pouvoir d'achat. Par contre, les pays développés ما غايديروش هذا le système. Tout simplement, elle va collecter les impôts et après la collection des impôts, elle va les redistribuer sous forme d'un revenu direct. Un revenu qui va permettre la population à consommer librement, qui va leur permettre une vie qui est minimale. Voilà. Simple. L'équation, elle est simple. مازال شي سؤال واحد آخر؟ À votre avis, واش هاد لا كيس دو لا كومبونساسيون اللي دارتو ليتا واش elle est égo ولا في صالح الدولة المغربية ولا contre? Donnez-moi votre prévision personnelle. السؤال اللي طرح ياسين il est très important وداخل في لو كور هي l'efficacité ديال لا كيس دو كومبونساسيون واش لا كيس دو كومبونساسيون واش دارت شي حاجه واش مزيانه وشنو في نظركم شنو لو بروبليم اللي كان فيها مثلا لا كيس دو كومبونساسيون génétiquement elle est injuste il est inefficace et injuste un degré que on peut pas l'imaginer علاش ركزوا معايا مزيان لا سوبفونسيون اللي كدير ليتا ولا اللي كدير لا كيس دو كومبونساسيون على لي برودوي دو باز كتقول لك لا كيس دو كومبونساسيون ان هاد لي برودوي sont on va estimer qu'ils vont être consommés par les pauvres ممكن les pauvres y consommeront pas d'autres هنا le problème ce n'est pas les pauvres بوحدهم اللي كيكونسوميو هاد لي برودوي مي حتى لي ريش ça veut dire que تكون اللي بغيت تكون riche on te demande pas la situation ديالك واش pauvre ou bien riche tu vas bénéficier de la subvention هذا هو le problème غتقول لك راه ce sont des produits de base ماشي شي حاجه mais راه كان un élément qui est très important كان subventionné هما les produits pétroliers هنا le problème هنا on se demande toujours pourquoi ماشي بزاف le plus important هو le produit pétrolier on se demande pourquoi l'État a subventionné le produit autant que les pauvres la majorité ما كانش عندهم une voiture واش pauvre تكون عنده une voiture en plus de ça واش pauvre تكون عنده une entreprise مثلا باش لا كانش عنده une entreprise c'est pas pauvre c'est un riche donc هنا les riches il intervient en somme il achète plus que les entreprises ils profitent de la situation ils font quoi ils approvisionnent d'une quantité très importante ce qui augmente les charges de la compensation هنا وقع le problème ولات l'État
كيجيو هاد شارج بزاف من لا كيس دو كومبونساسيون. لو بروبليم كان باين هو ان certains produits sont consommés par les riches ماشي غير لي pauvres les riches وتأثر على لي شارج دو لا كيس دو كومبونساسيون. هذا هو اللي كنقولوا حنا جينيتيكمون انجوست. علاش؟ باسكو on se demande pas est-ce que ces produits vont être vraiment consommés par les pauvres seulement ou là كاينين d'autres couches qui profitent. هذا هو le problème ou qui augmente les charges de caisse de compensation. En 2012 pour illustrer خصكم ضروري تديروا des exemples. En 2012 je pense la richesse créée était le PIB وصل je pense 20 milliards à peu près 20 milliards de dirhams. Là, les charges de caisse de compensation étaient arrivées en 55 milliards de dirhams. Vous voyez le degré plus que la moitié. وحنا اصلا ما عندناش باش نكوفريو هاد la différence. Donc on va recourir à la dette extérieure باش نزيدو نغرقو شي على شي. وهذا هو البروبليم اللي غيدفعنا باش نفكروا في la libéralisation et la décompensation. هذا c'est une autre histoire اللي غنتريتيوها ان شاء الله في الفيديو الجاي وغنشرح لكم quelle est la différence entre la libéralisation et la décompensation باش تفهموا شنو. حيت on est des هنا on travaille في la filière économique ما عندناش الحق نخلطوا ما بين لي تيرم. حيت ديكومبونسي ماشي هي ليبراليزي ماشي هي plutôt كاينه ديكومبونسي ليبراليزي ne plus subventionné. بلاش نعاود. حنا كنقراو في لا فيليير ايكونوميك ما عندناش الحق نخلطوا ما بين ديكومبونسي و ليبراليزي ne plus subventionné. يعني خصنا نفرقوا ما بين هاد لي تيرم هادو ونعرفوا وقتاش نستعملوا ليبراليزي وقتاش نستعملوا ديكومبونسي. في الفيديو ان شاء الله الجاي غنشرح لكم هاد لي تيرم مع لو كونتكست. بمعنى غنشرح لكم وقتاش لا كيس دو كومبونساسيون دارت لا ليبراسيون ديال لي برودوي à l'époque de بن كيران وقبل ولي بروبليم اللي كانوا في ديك الوقيته. البروبليم اللي كان فار هو ان ليطا كانت بغات دير واحد الكارثه. كانت بغات تدير لا ليبراليزاسيون ديال لي برودوي قبل ما تفكر انها دير ان نوفو سيستيم ديد. يعني ان لا بوبولاسيون في ديك ليبوك كانت كتستافد بوفر كتستافد من لا سوبفونسيون. نجي واحد النهار ونقول لهم ستوب يا بلو دو سوبفونسيون اون فا ليبراليزي اون فا ديكومبونسي. هنا ولا مشكل. علاش؟ حيت اون سو جيت دان افيون سون باراشوت كما قال السي قصبي. المهم اخوتي لا فيديو الجاي ان شاء الله غنشرح لكم هاد لو باركور كامل اللي قلت دابا ونشرح لكم ليطاب ديال لا ليبراليزاسيون ونشرح لكم لي ديفينيسيون ديال لي تيرم كاملين من الاول حتى الاخر. ما تبخلوش بجيم ولايك وبارطاج تابوناو في لاشين. سلام من الله عليكم متابعي قناه هل تعلم.